السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير، كل عام وحضراتكم بخير. هنعمل النهاردة فطار جميل كده. يعني مفيش طبيخ مفيش أي حاجة. عملنا فراخ مشوية وعملت كبدة، يلا بقى إن شاء الله ما حد حوش. وعملت بطاطس محمرة وسلطة طحينة. الأول بسم الله ما شاء الله، يعني الأكلة كانت جميلة جدا. والله كانت روعة في منتهى الجمال، ويعني جبت فرخة متوسطة، يعني حوالي كيلو ونص، 2 كيلو الا ربع كده، ونص كيلو ونص كيلو كبدة. قلت اعملهم يعني يبقى فطار حلو كده. جبت الفرخة طبعا غسلتها كويس جدا، وقطعتها، يعني عملت فيها فتحات كده علشان التتبيلة تتشرب فيها كلها. اهي بصوا يا جماعة، بسم الله ما شاء الله. هي فرخة مش كبيرة قوي، يعني هي كويسة، يعني متوسطة، يعني حوالي 2 كيلو الا ربع. اهو سِبت دي بقى عشان أقطّعها مع حضراتكم كده أهي. بس بسم الله ما شاء الله، الفرخة دي متربية في البيت يا جماعة، يعني بيتي، يعني مش مزارع أو حاجة، فرخة كويسة يعني حلوة، بسم الله ما شاء الله عليها. طبعًا أنا غسلتها كويس، الأول باغسل بملح ملح وطماطم، وبعدين أشطفها بليمون، وبعدين أشطفها كمان مرّة بمَيّة كده وأسيبها ثواني كده في حبّة خَل، مش كتير يعني. جِبت البصل. البصل دوّة أنا واخدة المَيّة بتاعته عشان أحطها على الكبدة، صفّيته وحطيت اللي هو التِفل بتاعه يعني على الفرخة، ودي طماطماية أنا باشراها، يعني مش ضارباها في الخلاط، دي أنا باشراها وشايلة القشرة وباشراها. ده عندي فلفل أسمر وكمون وكاري وملح وتوابل فراخ، ويعني حبّة صغيّرين كده بسم الله الرحمن الرحيم، حبّة صغيّرين من مرقة الدجاج البودر، وبابريكا. حطيت كل الحاجات دي كلّها، التوابل الموجودة عندِك اعمليها إن شاء الله يكون فلفل أسمر وبس، هتبقى حلوة وجميلة. وحبّة كاري، يعني لو جبتِ ب10 جنيه كاري دوّة هيقعد معاكِ مدة. وتوابل الفراخ برضك حلوة، برضك بتقعد معاكِ فيها كاري، لو حطيتِ توابل فراخ ما تحطيش كاري. ادعكي بقى الفرخة وشرّبيها كل المكونات بتاعتِك دي، عشان تبقى طعمها حلو، والتتبيلة تدخل فيها كلّها كده، وأنتِ بتاكلي حاجة جميلة كده، يعني بتاكلي حاجة في منتهى الجمال، أحسن ما تشتريها من برّه. يعني لو اشتريتيها من برّه تعمل مبلغ أكتر من اللي هي عاملاه وهي نيّة يعني، يعني أكتر ما أنتِ شارياها من عند الفرارجي بكتير يعني. فحطّي بقى فيها التتبيلة. لو أنتِ عايزة يعني هتعمليها بُكرة إن شاء الله، محضّراها من بالليل، تبيّتيها كده في التلاجة، تغطّيها كويس وتيجي مبيّتاها في التلاجة بالتتبيلة بتاعتها دي، هتبقى جميلة جدًا، بس تراعي تقلّلي الملح شوية. لو هتعمليها يعني على طول، يعني قدّامِك نُص ساعة أو حاجة كده وتعمليها، زوّدي الملح شوية. أهي بُصّوا يا جماعة، والله ريحتها في منتهى الجمال، جميلة جدًا، دي هاركنها. عندي برضك التوابل بتاعة الكبدة، هاحط دقة توم، وهاحط بابريكا، وحبة مرقة دجاج شوية صغيرين بودر، وحبة كاري، وهاحط معاها بسم الله الرحمن الرحيم حبة زعتر، وحبة روزماري شوية صغيرين، والفلفل الأسمر. برضك ما بتتقيديش بأي نوع من أنواع التوابل، لو عملتيها بفلفل أسمر ومَيّة البصل هتبقى في منتهى الجمال. حطيت عليها مَيّة بصل، وحطيت عليها حبة خل وحبة ليمون. برضك الفراخ حطيت عليها يا جماعة قيمة ليموناية كبيرة كده برضك، وحبة خل. أنا أصلًا الفراخ يعني أيًا كان نوعها باحط معاها ليمون، حتى لو أنا باسلقها باجيب ليمونة كده واقطعها واحطها معاها في السليق، وهاقلّب الكبدة كده تقليبة كويسة، واركنيها بقى هتبيتيها أو تعمليها في ساعتها. أنا مسحت الجريل بحبة زيت كده بس، وحطيت فيها حطيت عليها الفراخ. هاحطهم الاتنين، يعني هو هياخدها، يعني هاحط الناحيتين، يعني أنا قاسمة الفرخة 2، هاحط الجنبين بتوع الفرخة. الأول النار بتبقى عالية جدًا، علشان تاخد صدمة الفرخة وكده، النار بتبقى عالية جدًا. بعد شوية كده بقى تهدّي عليها النار، وممكن من وقت للتاني تدهنيها بالتتبيلة اللي عندِك، يعني طبعًا التتبيلة هتتشربها كلها،
عقبال ما تطيب تكون اتشربت منك التتبيله كلها. يعني انا برضك عشان هم ولادي بيحبوا الحاجه مستويه قوي، حطيت فوقها التتبيله بس بعد ما اخدت صدمه وقفلت عليها. حطيت برضك معاها طماطمايه وفلفل وطماطمتين وفلفل وبصلايه. شويتهم معاها كده علشان اعمل سلطه المشاوي دي يا جماعه. بسم الله ما شاء الله، حطيها بقى وسيبيها تستوي. بصوا يا جماعة، حطيت بقى التتبيلة بتاعتها، بدل حطيتها كلها معاها علشان تستوي كويس وتاخد من التتبيلة. بتاكلي حاجة في منتهى الجمال، حاجة جميلة جدا. واحنا هنعوض ان هي يعني مش على فحمة او حاجة، هنحط لها فحمة في الاخر هتبقى جميلة جدا. هسيبيها بقى تستوي براحتها وهدي عليها النار براحتها بقى عبال ما تستوي. بسم الله ما شاء الله جميلة. أنا خلّصتها وحطيت مسحت الجريل. لازم الجريل يا جماعة يعمل مكان الشوي، يعمل طبقة كده سمرا مكان الشوي. أنا شِلت الطبقة اللي فيه وحطيت حطيت الكبدة. الكبدة برضك مش بتاخد وقت كتير، باحطها الأول على نار عالية. الكبدة مش بتاخد وقت كتير أوي يعني. بيبقى في علامة معيّنة كده في الكبدة بتبان لمّا أنتِ بتشويها، تعرفي إن الطبقة اللي تحت استوت. بتعمل كأن في مَيّة، دلوقتي هاورّيها لحضراتكم فوق كده. أنا باسيب الكبدة تستوي يعني إيه، براحتها وباركنها كلّهم فوق بعض على جنب كده لحد ما تستوي. بُصّوا يا جماعة، بُصّوا المَيّة دي كده علامة إن الطبقة اللي تحت استوت. أقلبها بقى على الطبقة التانية. بُصّوا اللي هي المَيّة العصارة اللي طالعة من الكبدة دي، علامة إن هي استوت. أقلبها بقى على الناحية اللي لسه ما استوتش. بسم الله ما شاء الله. كل سنة وحضراتكم طيبين، عاد عليكم رمضان يا رب بالخير والبركة. بسم الله ما شاء الله. قلّبي بقى براحتك كده بالراحة واعمليها. ممكن تعملي كبدة بس، ممكن تعملي الفرخة بس. بس أنا عندي بنتي مش بتحب الفراخ، فأنا عملت الكبدة دي عشانها. بسم الله الرحمن الرحيم. ممكن تعملي كفتة فراخ، ممكن تعملي كفتة لحمة، زي ما أنتِ عايزة يعني. إن شاء الله في رمضان هنعمله أكلات أكلات فطار كويسة اقتصادية، وأكلات برضك للي مش عايز ياكل اقتصادي يا جماعة يعني. بُصّوا يا جماعة، دوّة لازم تشيليه كده، تجنبي الفرخة، تجنبي الكبدة أو الفرخة وتشيليه. أهو بسم الله ما شاء الله اتشوت مني الفرخة بقت جميلة أهيًا، هي والكبدة. هاعملهم بقى، أحط لهم فحمة. دي جبت فحمة، أنا دايمًا الفحم ده باجيبه وأحطه في البيت يعني، بتشتريه ب5 جنيه كده وتشيليه عندِك في البيت. أحط عليهم حبة زيت وهاقفل الجريل عليهم. خدي بقى طعم المشاوي اللي أنتِ عايزاه. هنا قطّعت الفلفل. الفلفل ده فيه بارد على حامي، وقشّرت الطماطماية أهيّة وهاقطّعها نفس التقطيعة كده. عايزة تضربيهم في الخلاط اضربيهم في الخلاط، عايزة تسيبيهم كده وحايد كده سيبيهم. وادي البصلة برضك أهيّة هاقطّعها معاهم وكده. بسم الله ما شاء الله جميلة. آآ ده حامي ده بقى، ده هو اللي خلّى الموضوع جامد. بسم الله ما شاء الله يعني. بس بافضّل في رمضان يعني ما تبقاش فيه الحاجة حامية أوي. يعني أنا حطيت نُص قرن فلفل بس. اتقشّرت طماطم وتعمليها عشان القشرة ما بتبقاش حلوة في المشاوي دي. عصرت عليها ليمون وأحط عليها خل، ما احطش عليها توم. أحط عليها كمون وحبة كزبرة ناشفة. عندِك بابريكا حطي، عندِك حبة شطة ناشفة حطي، بس بلاش يعني حامي في رمضان. حبة كمون وحبة ملح وحبة خل وخلاص كده. هي ما بيتحطش عليها توابل أكتر من كده. ونقطة شطة أهيّة، نقطة بابريكا، اللي أنتِ عايزة بقى تحطيه. التوابل دي بتاعتِك أنتِ. أقل التوابل برضك يا جماعة بتبقى كويسة وجميلة في منتهى الجمال. لو حطيتِ عليها كمون بس بتبقى حلوة، بس يا جماعة مش بيتحط عليها ليمون. دي طعمها جميل جدًا. دي بقى بتأكّل بعيش بتبقى جميلة. أهو بسم الله ما شاء الله يا جماعة أهوّة جميلة جدًا. بسم الله ما شاء الله. بألف هنا، يا رب يكون الفطار عجبكم.
حاجة جميلة جدا اهي. انت حتى لو عملت عليها عزومة يعني جميلة، يعني مش حاجة قليلة. بسم الله ما شاء الله، في الوقت اللي احنا فيه حاجة زي دي لو اتعمل عليها عزومة جميلة جدا. اتمنى ان تكون عجبتكم، واتمنى اللي ما اشتركش في القناة يشترك ويشير الفيديو. وكل سنة وحضراتكم طيبين، ينعاد عليكم رمضان بالخير والبركة يا رب. بصوا يا جماعة، الفرخة طيبة مستوية جامد، يعني جميلة جدا. اكتر مكان تبان فيه الفرخة مسلوقة كويس، اللي هي مشوية كويس، اللي هي الوراك. السلام عليكم ورحمة الله.